بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم يوميات أم حبيب. اليوم جبتكم في جولة في محلات الأخ فتحي. علاه قلت محلات؟ لأنه عنده أكثر من محل في marché عزوز، premier étage، juste تطلعوا في les escaliers électriques تلقوا هذا رقم 26، راه جاي فيه كاع الانواع تاع القفاطين وغير جديد، وايضا راه داير promotion على واحد القفاطين، دوك نوريهم لكم ما تفوتوهاش. اللي راه عندها مناسبة ولا عيد ولا فقده مهيبة تجي عنده يتهلا فيها، والاسعار ما شاء الله. وايضا المحل الثاني رقم 33، juste لاصق مع مولات الملايات اللي صورت لكم عندها الخطرة اللي فاتت، ثاني راه جايب غير جديد تاع الجلابه وكلش، والاسعار ما شاء الله. قال لكم انا ما عنديش جلابه تاع مليون نهائيا، عندي كاع من تحت مليون وهود، كل واحد يلبس على حسابه. فرجه ممتعة وتهلاو في رواح. شوفوا هادو كخاب جايين شابين، شوفوا الخدمة كي دايرة، شوفوا التعمار en crêpe. هادو تجي فوقيه وتحتيه شابين، وراه جايبهم قال لي باسعار مليحة، قال لي ما كاش مشكل، فقط يتصلوا بيا على الصفحة هذه تاعه، هذه هي الصفحة على الفيسبوك، وبعثوا له في الخاص، هو يقول لكم les prix، parce que راكم عارفين كاين واحد المحلات ما يبغوش يقولوا les prix، بصح يقول لك سهل الحال وما كاش مشكل، même راه داير des promotions. Orange هادو كاع جابهم جدد، وكاين شوفوا هادو هاد ال tissu هذا غير راهم بعاد شوية ما راهمش يبانو مليح. كاين هذا جوهره، شوفوا tissu تاعها جوهره، تحتيه تاعها هذه هي، ويجي كيما هاك، يجي هاك. وكاين هذا بروكار، هذا لا جاي بروكار، واه tissu تاعها هكا، وثاني جاي فوقيه وتحتيه. كاين ثاني هذا tissu تاعها هكا، نبغي نقرب لكم باش تشوفوا ال tissu، وجاي تحتيه تاعها هذه، وجاي هاك. اللي عندها عرس ولا مناسبة ولا راه يتجهز ولا راه كاين الخير عنده. كاين هادو ثاني بالصاري، وكاين هذا تاع قطيفة الهوا، هادو راهم tendance هاد العام، يجو كيما هكا ال tissu. كيما هكا. كاين هادو هكا صاري، وهادو، وكاين هادو تاع ال promotion، راه قالي بلي راني داير promotion لهادو، هادو راه مخفض فيهم الاسعار، وخصوصا كي تجوا تقولوا له نجينا من عند ام حبيب، لما تهلاش فيكم غير قولوها لي في les commentaires، انا نتفاهم معاه. قال لي مكاش مشكل، ولا بغاو السعر تاع كانش حاجة كيما قلت لكم، دخلوا la page تاعه في ال privé، ديروا capture للقفطان ولا la tenue اللي راكم، ديروا capture la tenue اللي راكم باغيينها، وبعثوا له في la page تاع الفيسبوك في ال privé، يقول لكم ال prix ويبعث للولايات. كاين اللي بعاد ولا يخدموا على رواحهم، même هذيك تاع الملايات تبعث للولايات. هادو كاع راهم promotion. شوفوا تاع قطيفة كيما هادي، هذا هو ال prix تاعها 1,280,000 تاع قطيفة، و les couleurs هادو هما. هذه la ceinture وهكا مخدوم من تحت. كاين لي chargé بزاف، كاين لي شوية، كاين لي simple، كل واحد يدي على حساب الذوق تاعه. هاد المحل والمحل الزوج ما شاء الله راه جايب كاع ال trousseau تاع العروسة، و même اللي ماشي عروسه وعندها مناسبة ولا باغي تعيد ولا راه عندها الخير. هادو منا كاع تاع قطيفة، وهاد البدعية تاني تاع قطيفة. سمحوا لي الاسعار شهوة بعثوا له كيما قلت لكم la page تاعها في الفيسبوك. هذا هو المحل، ديروا capture على ال tenue اللي راهي عجبتكم وبعثوا له وسقسوه هو يجاوبكم. دائما عند فتحي في marché عزوز، premier étage، juste تطلعوا les escaliers électriques تلقوا حدا مول الملايات. رقم المحل 33. هذا خاص بالجلابه خصوصا، فيه les caftans فيه بصح فيه جلابه بزاف اللي خاصها جلابه ولا راه كاين الخير هنا. و même تاني كاين les caftans. هذه جلابه تاع سيروم تجي كيما هاك. راكم تشوفوا هذا الموديل فيه هذه موطارد. فيه هذه شوفوا خفيفة وشابه، كتسموه السيروم. شوفوا معايا شابه، هاد la couleur راهي tendance. هذيك اللي وريتها لكم فيها ال vert، ال rose، mauve. ها هو الموف تاعها clair، شابه هذه. شوفوا جاية juste فيها منبته منا ومن تحت simple. بصح شوفوا ال tissu معايا كي شباب، هذه شابه بزاف وخفيفة وتجي روعه في اللبسه، هذه تشبعوها. وهذه couleur ثاني واحدة اخرى جاية rose، هذه شابه في اللبسه بزاف. كاينه جبلية en crêpe، شوف تجي كيما هاك. هادو les manches تاعها جاية في ال jaune شابه منبته منا في الجنب، وفيها تاني خدمة هنا لتحت، تجي شابه هذه. هذيك الجبلية ال jaune فيها هذه ال vert، وفيها هذه تاني منا مخدومة vert، خدمة من تحت شابه هذه تاني. كاين فيها في ال grenat تاني تجي هكا شابه وتجي خفيفة، tissu تاعها كخاب وخفيف شباب. كاين هاد الجلابه شوفوا simple تاني سيروم، هذا هو ال tissu تاعها وجاية simple. les couleurs اللي فيها كاين هذا grenat، شوفوا ها هي ب les manches. كاين لي بغو simple، وفي الصيف هذا ما يليق. وكاين في ال bleu nuit، ها هي وين، شوفوا ال bleu nuit تاعها شابه عجبتني. ال vert هو وين تاني شباب، شوفوا les manches ال grenat تاعها. راه عندها تشكيله ما شاء الله من جلابه تاع الصيف الله يبارك. كاين هادي تاني جاية في ال vert شابه، هادي تاني مخدومة كيما هاك. وهادو هما les manches تاعها. غاية. كاين هادي تاني غير كيفها وهي في ال bleu، بغيت نوريكم كاع les couleurs اللي فيها، الخاطر عجبتني بزاف، جاية خفيفة وشابه، وال prix تاعها مناسب بزاف، ال prix تاعها شباب. كاين ال rose تاني. تعمدت نوريكم كاع les couleurs تاع هاد ال modèle parce que ني على بالي بلي تعجبكم. شوفوا بالعقيدات الخدمة تاعها شاب. هذا ال vert، vert clair. شوفي اذا تلبسها وحده صغيرة وحده كبيرة تجي عليها، تلبس الكلش، شابه. même ال tissu تاعها. هاد الموديل انا وحده عجبني بزاف. اخواني واخواتي، هو رحل هاد الايام، وخصوصا غدوه السبت، رحل وداير تخفيضات هامة بمناسبة العيد، وايضا مور العيد رحل. علاش؟ على خاطر الفقدات والمهيبات وكلش راكم عارفين، وبمناسبة الأفراح وكلش دايما حالين، كاع ما تلقوش فتحي تلقوا الخدامة تاوعه دايما حال. ما تنسوش تقولوا له جينا من عند أم حبيب باش يتهلا فيكم. هذا المحل تاع الجلابة رقم 33. ومن هذا المنبر بغيت نشكر أمونة الصغيرة اللي عاونتني باش وريتكم هاد الجلاليب، كترفدهم لي وتعاوني باش نوريكم. ربي يحفظها أمونة، ونحييها من هذا المنبر ونقول لها صحة عيدك، وكل ما نتوحشك غادي نفوت عندك ونشوفك. بالسلامة عليكم وتهلوا في روحكم. ما تنسونيش بال j'aime وال partage والاشتراك، وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. شوفوا اخواني واخواتي، حتى برا راه داير الخمارات، يعني من عندها تشري كلش، ما تشقيش دوري، ولا كي تشري جلابه تشري ال bonnet، الخمار، تشري كلش. عندهم ملابس داخلية، عندهم كل شيء. فرجه ممتعة وتهلوا في رواحكم. يلا بالسلامة عليكم.